بيت ابوي. نروح نرقص بعرس البنت وابوك ضايع مختفي. وانا كمان كاسر عيننا من اللي شافه بدبي واحداث دبي. ابوي راح عشان انا جيت؟ ما بعرف ليش راح. بنات غطوني هلا ببهدلكم وحياة الله بشلح. السلام عليكم عمي، احنا بنات عبد الرحمن. كلكم بناته؟ عايشوا على الاغلب. يعني ابوي ضايع ولسه مش ملاقينه، وابصر شو رح نعمل اذا لقيناه. جوزي لسه ما بيرد؟ اه يما، كيفك حبيبي؟ لا كثير هيك، كثير مقهورة وزعلانة عشانك، بس انت لوحدك. قبلانة يا عمتو، انا كله تمام. كأني عاملة جريمة. عاملة علينا شريفة مكة هلا؟ ولك أنا عبدة الله سبحانه وتعالى وإلي الفخر. نفسي أعرف إيش الناس رح تحكي إذا بتعرف حقيقة بناتهم هلا. أبوكم بحبكم بس بحبنا، بس إيش يا أختي يا زينب؟ الناس بترحمش، بس هو كمان ما رحمنيش. إيش سماح؟ إيش؟ مش عم نفتح خلص، تعالي قومي قومي نزلنا من هون. ولكم نسيتوا إنه نكون إحنا بنات لحالنا بالبيت؟ شو يعني؟